السلام عليكم، مبروك للمنتخب المروكي الفوز على المنتخب الفرنسي والتأهل إلى نهائي كأس العالم. شغل راني دايرها في mode خواويست وراني نتكلم، اللهم إن كان سحرا فأبطله. الشي اللي ما فهمتاش، دروك نتوما تربحوا فرنسا تتهجموا على الجزائر، داخله في اكس ليبان هذه، عاود تلعب مع السينيغال تهجم على الجزائر. رانا عارفين راه عندكم مظاهرات، راه عندكم مشاكل، راكم تحوسوا تغطيو وتغلطوا الرأي العام بهذه المباريات وبكرة القدم، بصح ما تمرقوهاش، ماشي حتى يتحلبوا لكم الزلايجيه. وبالمنطق اللي راك تتكلم به وتفتخر به، يعني الفوز هذا في مباراة المدة نتاعها 90 دقيقة، راك داير كاع هاد البلبلة هذه. انا واش من حقي ندير اللي ربحت فرنسا في مباراة المدة نتاعها كانت 132 سنة، ماشي في كرة القدم، مباراة في السيادة وفي الشرف وفي الكرامة وفي بزاف أمور. افرح وبلع فمك.